السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم وصفه ال croque-monsieur كما راكم تشوفوها، وجبة تاع سحور خفيفة. نديرو مغرف تاع مارغرين ولا زبدة دوب. بعد ما داب المغرف تاع الدهن غادي ندير مغرف تاع فرينه، of course، هذه حاجة باينة. خوتي، انا نط باش ندير ال croque-monsieur بيا. انا جعت اليوم، جعت انا، ماشي ناري جوع. انا في الحقيقة ما نجوعش، زعما ناكل في الفطور شويه. اليوم غادي ندير هكا مغرف وروح نكمل نخلطها. كما راكم تشوفوا هنايا درت الفرينة تاعي، هي والدهان هي والزبده، دابت لي غاية الغاية عادي، ومن بعد زدت عليها الحليب. درك انا نحط هذا الخليط فوق الغاز وتكمل طيابها عادي حتى تولينا sauce béchamel. انا ما نبغيهاش ثقيله، كل وحده كيفاش تبغي la sauce تاعها. mais تاع ال croque-monsieur ما تجيش ثقيلة بزاف، OK. تبغي انت تزيدي، تبغي تزيدي عليها زيدي فرينه، كل وحده كيفاش تبغيها. انا نبغيها هكا، it's perfect، OK. نرص ال pain de mie تاعي هنايا في ال plat هكا باش يسهل عليا الخدمة، ومن بعد نبدا نحط ال pain de mie تاعنا في ال plat باش نحطو عليه البيشاميل. يا خوتي، انا كنت نسيت ندير فرماج في البيشاميل، بصح ابدا ابدا ما بانش ال différence، parce que انا déjà استخدمت الشيدار واستخدمت ال fromage rouge، donc ما بانش كاع ال différence تاع اني ما درتش فرماج في la sauce béchamel تاعي. نتوما من ديروها ما تنسوش ديروا sauce béchamel، وهاد la recette بزاف بنينه. So this is the first layer. Now we add cheese on. انا هنايا ما عنديش ال pâté jumbo هذاك الكبير، درت pâté بلاط العادي، pâté بلاط جاي قبصه تاعها خضرة، جا واحد البنه قسما بالله العلي العظيم رانا عجبهم بزاف. سيو ما تندموش كاع. الفرماج غادي نخلطو من كل، نديرو هكا شوية شوية نخلطو ما بيناتهم، ولا من تحت ندير هذا ومن فوق ندير هذاك، من تحت ندير fromage rouge ومن فوق ندير الشيدار. ديري كيما تحبي يا مدام. راني نهضر غير بشويه، غادي من بعد نزيد في الصوت، parce que حرفيا شوفوا شحال الساعة، 1:39، غادي نديرو ال croque-monsieur. كل حال شوفوا يديا ولات حمرين، ما قاعدة نرابي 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 شي عاصي جد بو هذا. So نتوما ديروا هكا، تبغوا تكثروا الفرماج كثروا. انا دوك نزيد ندير فوق الشيدار، هكا نزيدو نحطو هذا. نزيدو نضيفو البيشاميل فوقاني. قلت لكم دوك تشد روحها، شوف تشد روحها غاية الغاية. نحط تاعي الاولى قبل ما تكمل. شتي تكون طالقه روحها غاية تمشيها. قولوا لي شيرات كيفاش راكم مع رمضان، كيفاش راكم، مليح ما راكمش مليح؟ les recettes، التعب، الماعين، القضيان، راني فاهمه، راني حاسه بيكم. وهذاك الدقديق surtout السيمانة الاولى كانت صعيبة بزاف، خاصة اني انا مرضت السيمانة الاولى، donc vraiment كانت صعيبة عليا. شغل جاني ميكروب في الكرش، donc c'était vraiment difficile. بصح الحمد لله، ان شاء الله يا رب ايامات رمضان راهي تفوت عليكم بالخير يا رب العالمين. نقص morceau صغير. هاد ال croque-monsieur معروف شو ولا بالك كاين ناس ما يعرفوش، عادي يعني كاع نتعلموا. انا كاين وصفات بالك انت كتشوفيني تعرفيها انا ما نعرفهاش، تقول كوني نقول لك انا هذه ما نعرفهاش، تقولي لي هذه ما تعرفيهاش. يعني كل واحد شي يبغي. هذا الماركة تاع الشيدار شابه. بقى لي هذا ال morceau نزيده. Finally croque-monsieur راه واجد. غادي نديره في ال air fryer parce que مانيش قادرة نشعل هذيك الكوشه. هاولا ال croque-monsieur تاعي وجد، عجبهم بزاف، عجبهم كاع الدار، جا بنين. ما تنسوش انكم تجربوه وقولوا لي اذا عجبكم ولا لا في les commentaires.